فالنهارده دلوقتي هنعمل مع بعض طاجن فول، طريقه بسيطه خالص بس يعني لذيذ كده، هتحس ان انت خدنا الموضوع. ما بتاكليش فول عادي، هو طاجن فول بالبيض. ازاي بقى؟ عندي شويه خضره، شبت بقدونس، كزبره، وبصل، وطماطم. ممكن طبعا لو حابه ان انا اعمله حار هديله فلفل حار، مش حابه خلاص مش لازم. تمام، يعني مش عايز تعمليه فلفل حامي خلاص. بنعمل ايه بقى؟ انا هسخن النار كده، وبعدين احط شويه زيت او سمنه، ممكن تعملي ده او ده زي ما انت عايزه. هنزل فيه بصل، بصلايه كبيره مفرومه خالص كده، واشوحها شويه. ادي البصله شوحت بسيط كده، هروح منزله عليها الطماطم، واخليها معاها شويه تاخد شويه ايه، ادبل شويه الطماطم دي. عندي فلفل حامي، ده اختياري طبعا، مش عايزه عشان الاطفال بلاش. ممكن تحطي لو اطفال تحط لهم يعني ايه، يعني ابداي عوديهم علشان الحاجات دي برضو مغذيه. الفلفل الحامي ده برضو حلو جدا، مش وحش، بس الكتر وحش. فممكن اروح حاطه مثلا واحده كده او اتنين بالكتير، حلقتين بس. ممكن تعملي كده لو عشان الاطفال، انما ممكن بروح مزوده عادي خالص كده للكبار بقى، ده لو مفيش اطفال صغننين كله كبير. واروح حاطه بعد كده، انا خلاص كده يا دوبك دبلت كده الطماطميه بسيط قوي. هنزل بقى الفول اللي انا عايزه اعمله ايه، كميه اللي انا عايزاها طبعا زي ما انت عايزه. اخلي كله يغلي مع بعضه واتبله بقى. اقطع بقى شويه خضره كده، ايه تبلتها، ملح وفلفل وكمون، مش هحط شطه طبعا لان فيها فلفل قرن، قرن فلفل ده حاجه كتير مش قليله. تمام، هنحط بقى شويه خضره، دول شبت على بقدونس على كزبره، مش كتير يعني، مش هيبقى كتير قوي. بص على الكميه دي كلها كبشه كده. تمام، بتغير طعمها وريحتها قوي. هاخد بقى ده كده الفول اللي عملته بالخلطه دي كلها بالشكل ده، احنا هنا هنكسر على كل واحده بيضتين او ثلاثه حسب ما انت عايزه. ماشي، فانا اقول مثلا هيكفي الطاجن ده اتنين، لانه طاجن كبير مش قليل، فهحط ممكن ثلاث بيضات. انا هحط شويه ملح وفلفل بس كده بسيط على الوش عشان البيض. وبعد كده هتروحي حاطه اللحمه فرداها مبططاها، وفرده رغيف تاني حطها على الوش ولما الجناب، ولما ايه الجناب، وتروحي مدخلها الفرن.